دونك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبداو بأول درس عن سيونس مات عن سيونس فيزيك. عندكم بحال الكور، لكن كاين اختلاف فقط فين في التمارين. يعني التمارين اللي كاينين في المفيد ديال العلوم الرياضية ماشي هما التمارين اللي كاينين في الكتاب ديال العلوم التجريبية. كاين اختلاف فاش في الصعوبة ديال التمرين. أما الدرس غتفهموا سواء كنتي سيونس مات سواء كنتي سيونس فيزيك، يستحسن تفهموا على اساس انك سيونس مات باش تعمق فيه مزيان وتشد الاساسيات ديالو، لان هذا الدرس غيتبعك من هنا طلا فاك. دونك هذا الدرس هو لا باز ديالك انت. كل شيء الا خصك فيه حاجه وحده هزك نضربك الضوء. دونك خاصك تعرفوا كامل، خاصك تعرف فيه الفقرات كاملين تفهمهم فقره بفقره. داكشي علاش هذا الدرس نقدر نقسموه على 3 الفقرات ولا اضطر 4 لايف، نقسموه على شحال؟ على 4. كل لايف غنديروا غير 2 فقرات بارك علينا، نديروا 2 نفهموهم مزيان، التطبيقات ديالهم نضبطوهم مزيان، سير عاوتاني اللايف الاخر نديروا فيه 2 فقرات ولا 3 وغادي كي تنفهموا كامل. دونك نبداو على بركه الله. اول حاجه اللي هي بروبوزيسيون. شنو هي بروبوزيسيون بعدا باللغه العربيه؟ حيت كاين بعض الناس كيقولوا لك انا ما فهمتش باللغه العربيه، فهموا لي باللغه العربيه اللي دير لي ديفينيسيون. دونك بروبوزيسيون هي عباره رياضيه، يعني كل عباره رياضيه يمكن نطقوها ببروبوزيسيون. عباره رياضيه، شنو هي عباره رياضيه؟ مثلا 1 زائد 2 كتساوي 3، هذيك بروبوزيسيون. دونك كتسمى هي بالديفينيسيون une proposition هي un énoncé mathématique qui soit vrai. إلا كانت vrai كنرمزو ليها هكا، soit fausse كنرمزو ليها بهكا faux mais pas les deux en même temps. mais هكا mais pas les deux en même. طب اجي نفهمو دابا ديفينيسيون مزيان. دونك تبع معايا ديفينيسيون ديال لا بروبوزيسيون. بروبوزيسيون اون بروبوزيسيون هي واحد لي لونسي، خاصها تكون عباره رياضيه. واحد عباره رياضيه تقدر سوا تكون فري سوا تكون فو، لكن ما يمكنش ومستحيل مي با تكون لي دو اون ميم طون. يعني ما خصهاش تكون فري او فو في نفس الوقت. السلام عليكم. دونك هذه ا لا ديفينيسيون. بي طابلو دو فيريتي. طابلو دو فيريتي. طابلو دو فيريتي شنو فيه؟ فيه هكا، فيه هكا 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 هكا. دونك هنا لا بروبوزيسيون، اسمع معايا ما تقلقش. دونك لا بروبوزيسيون هنايا بي. الا كانت ديك البروبوزيسيون فري رمز ليها بواحد و في، وإلا كانت فو رمز ليها بزيرو ورمز ليها في بألف. اللي عجبك حياتك. المهم رمزتي ليها بواحد كتقصد بان البروبوزيسيون فري، كترمز ليها بفي كتقصد البروبوزيسيون فري. كنتي كنرمز ليها بزيرو كتعني بان البروبوزيسيون فوس، كنتي رمزتي ليها باف كتعني بان البروبوزيسيون فوس. دونك الا كان عندك هذا وهذا سي اف بي اي فري، ولا كانت عندك هذا سي بي اي فوس. عمود على سلامتك. دونك هادشي خاصك تكون فاهمو. ما كنظنش انك يوقع لك شي مشكل في الديفينيسيون في طابلو دو فيريتي، يعني شي حاجه بديهيه. كانت عندك البروبوزيسيون رمز ليها بفي ولا رمز ليها بواحد الا كانت فري، كانت فوس رمز ليها باف ولا رمز ليها بزيرو. السلام عليكم. دونك نديرو ابليكاسيون باش نفهمو هادشي اللي واقع هنايا. ابليكاسيون ابليكاسيون نعطيكم ابليكاسيون جوج. application 3 ou application
رد معايا البال. ديك البروبوزيسيون انا نرمزو ليها ببي، الحرف الاول منها ولا نقدروا نرمزو ليها بكيو، نقدروا نرمزو ليها باي رمز كبير. دونك هنايا بي اشنو غادي نديرو فيها؟ توت nombre premier et impair. واش هاد لي لونسي ماتيماتيك فري او فو؟ يمكن تلاحظ توت لي نومبر بروميي اي امبير. انت غادي تقولك في النومبر بروميي خاصك النومبر بروميي شنو هما اللي كيقبلوا القسمه على راسهم وعلى واحد. مثلا جوج، 3، 5، 7، 11، 13 وزيد 17، 19 وغادي هكاك. دونك هادو هما لي نومبر بروميي. الا رديت البال كاع كاملين دوك نومبر بروميي كلهم امبير، كلهم امبير. ولكن الا حيدنا الجوج، لان الجوج هي اول عدد في النومبر بروميي، يعني كاين واحد العدد في النومبر بروميي شكون هو الجوج، وهذاك العدد ماشي امبير بير. دونك هذا بروبوزيسيون كان يمكن نقولوا بانها فورس، حيت قال لك هو تو جميع الاعداد الاوليه فهي اعداد فرديه. دونك ما يمكنش يكونوا جميع الاعداد الاوليه فرديه، حيت كاين واحد منهم اللي هو زوجي. بحال كيقول لك راه السوق كله عيالات، ما يمكنش. يمكن باش نقولوا السوق كامل عيالات يكفي انت تمشي تدبر لي على راجل، ها هو هذا اللي كيبيع الخضره شيكون هذا راجل. دونك هذاك الشيء اللي قلتي انت خطا بلا ما تزيد معايا الهضره. دونك انت شنو غدير؟ اون غتكتب لي اون دو est un nombre premier et pair. Donc la proposition P est fausse. السلام عليكم. يمكن نرمزو ليها هنايا دابا بما انها فوق كنرمزو هكا، ولا نقدر نرمزو بزيرو بحال. دونك نمشيو للبروبوزيسيون نيميرو 2 نرمزو لها كيو. دونك سوا دونك رد معايا البال غنبقى نكتبهم على الموبايل. سوا ان appartient à un le nombre n au carré زائد n زائد 1 اي امبير. دونك واش بصح هاد لو نومبر اي امبير؟ دونك ما عرفناش. دونك ولكن حنا كان ممكن نديرو التبسيط هذا العدد، نقدروا نقادوه ونشوفوا واش كيتكتب على شكل 2 زائد 1. حيت حنا في الكور اللي قرينا في طون كومان عندنا جوج اشياء خصنا نكونوا هازينهم معنا. الا كان عندنا النومبر بير ولا كان عندنا النومبر امبير. النومبر بير كيتكتب على شكل 2 avec k appartient à 1 والنومبر امبير كيتكتب على شكل 2 زائد 1 avec k كاينه في 1. دونك انت عندك جوج ديال الحالات. دونك بتشوف هذا واش كيتكتب يا اما على شكل 2 يا اما على شكل 2 زائد 1. حنا كنعرفوا قلنا هذا الان او كاري زائد الان زائد 1. الا عملنا في هاد الجوج بالان غتبقى لنا ان بلس 1 بلس 1. دونك انت رد معايا البال برودوي دو دو نومبر كونسيكوتيف توجور كيتساوي 2 كا. بتقول لي من اتيت من هذا الهدران. دونك الا درنا جوج مضروبه في جوج زائد 1 شحال كتساوي؟ هي جوج في 3 هي 6. 7 مضروبه في 7 زائد 1 هي باينه. ديما العدد اللي تابعوه كيكون ديما 2 كا، ويمكن ديمونطري عليها بفصل الحالات، يعني تفصل كل حاله تعتبر ان فرديه وتعتبر ان زوجيه، وبتلقى في كلتا الحالتين هذا التعبير راهو زوجي. ويمكن تخدم الخاصيه اللي قرينا في طون كومان ديال ان البرودوي ديال عددين متتابعين يكون دائما زوجي. 7 في 8 اي عددين متتابعين الضرب ديالهم كيكون زوجي. دونك اوتوماتيكمون حنا هذه شحال كتساوي عندنا 2 كا زائد 1 افيك كا كاينه في ان، حيت قال لك هذا الشيء عندنا في لونسومبل ان. دونك بما ان هذا عطانا كتابه اللي تكتب شكل 2 كا زائد 1، دونك هذا لو نومبر اي امبير.
دونك واش لا بروبوزيسيون فغي او فو؟ الا مشينا لاحظنا بان الاستاذ قال لنا ان بير، دونك هادشي اللي عنده صحيح، دونك راها بروبوزيسيون فغي. السلام عليك. عقل معايا مزيان لا تخول الله يبارك. دونك نعاود تاني نعاودو مثلا في ان. دونك سوا ان appartient à n. Si n est impair, alors n au carré est impair. امسح هذه مبقاش هاد البلاصه. دونك هنايا شنو غادي نديرو في هاد الحاله؟ قال لك سوا n appartient à n، دونك سوا n appartient à n. Si n est impair, donc si n est impair, alors اش يمكن نستنتجو؟ n كتساوي 2k زائد 1 avec k كاينه في n. دونك الى رفعنا هذا او كاري ف n او كاري بتساوي لنا 2k زائد 1 2 او كاري، ولا نشرنا هذه المتطابقه غادي تجينا 4k او كاري زائد 4k زائد 1، ولا عملنا هادو فيهم بجوج بتبقى لينا 2k او كاري زائد 2k وشاتي زائد 1. واش يمكن نسميو هذا؟ يمكن نسميه 1k بخي. دونك هادشي كيتكتب على شكل اش؟ 2k بخي زائد 1. دونك اش يمكن نقولو في هاد الحالة؟ دونك لو نومبر n au carré est impair. Donc la proposition P est vraie. Donc la proposition est vraie. Ça fait? Donc je vais vous connaître la proposition numéro 1, proposition numéro 2, proposition numéro 3. Donc il y a une proposition, une application. دونك نبداو نمشيو ننتقلوا لمثال اخر من نوع اش. دونك نعطيكم بي مثلا 1 نزولها ديرو شي تخربيقه سوا ان appartient à n. دونك قال لك سي ان اي pair alors n au carré est impair. واش بصح هادشي ولا لا؟ دونك حنا شنو كنعرفو بان الديفينيسيون كتقول لي سوا ان appartient à n. دونك سي ان اي بير في الكور عندنا الوغ اش يمكن نعرفو على النومبر بير كيتكتبوا على شكل 2k. دونك يمكن نقولوا في هذه الحاله ان او كاري كتساوي 2k 2 او كاري، وهذه يمكن تساوي جوج مضروبه بجوج كا او كاري. ودونك هذه اللي كتساوي واحد النومبر هو بير، وهو شنو عطاك؟ عطاك ان بير. دونك بما انها ان او كاري كتبت على شكل 2k، دونك يمكن نقولوا دونك la proposition P est fausse. نعاود نعطيكم ابليكاسيون اخرى. ابليكاسيون هادي 3 هنا 4 وهنا 5. سواء ان دونك نسميوها مثلا تي soit n appartient à n. Donc n est divisible par 4. واش إذا كان n appartient à n نكتبو si n appartient à n si n appartient à n si n appartient à n. دونك n est divisible par 4. واش إذا كانت n appartient à n واش بالضروري تقبل القسم على 4؟ لا، كاين اللي دير ليا هذا الشيء بحال كنقول لك السكان والجرى يكفي انك تقلب ليا على مرا فيه هزني المقام. دونك هنايا قلت لك انا كاملين لي نومبر اونتي نافيور ان ابارتيان ان اي ديفيزيبل بار 4. دونك غتاخذ ليا 4 مثلا 5. دونك اون اش غتقول لي استاذ اون 5 appartient à n et 5 n'est pas divisible
par 4. Donc la proposition اللي عندي proposition fausse. دونك باش يكون داكشي زوين وانت ما تقلقش لان هذه اول فقره وانا نبغي تفهمها وهي الاساس ديالك في الحياه ديالك. غادي نعاود لك هذا الشيء ونعاود لك هذا الشيء ونعاود لك هذا الشيء اللي نسولكم. دونك نبداو. اول حاجه عندي في هاد السبوره عندي بتيت ديفينيسيون سهله مهله ما تحفظهاش سنيت منها انا اللي نحفظها انا نحفظها انت ما تحفظ والو ما تحفظش لي ديفينيسيون والله حنا كوايدين فهم المغزى من الديفينيسيون. دونك الديفينيسيون شنو فيها؟ une proposition عباره هي واحد لونسي ماتيماتيك رياض يعني واحد عباره رياضيه يا اما تكون سوا فري سوا فو مي با لي دو ميم طون ما تكونش صحيحه وخاطئه في نفس الوقت. طابلو دو فيغيتي اشنو كيعطيني الحق نقول في طابلو دو فيغيتي؟ فين ما تلقى شي بروبوزيسيون فري الله يحميك الوالدين دير ليها في وفين ما تلقاها فو دير ليها اف. ما بغيتيش اذا كانت صحيحه دير ليها واحد اذا كانت خاطئه دير لها زيرو. الحمد لله والشكر لله. عطيتكم ابليكاسيون كتار 1 2 3 4 5 كل ابليكاسيون حاولت نغير. دونك في الابليكاسيون الاول شنو قال لك؟ توت نومبر بروميي اي امبير. واش توت لي نومبر بروميي اي امبير؟ فوس. علاش؟ حيت كاين واحد العدد اللي هو بروميي في السورت بير شكون هو جوج مشى فيها. دونك هنايا l'application numéro 2 قال لك سوا ان ابارتيان ان لو نومبر هذا اي نومبر امبير. انت جيب معاك شي حاجه في الترون كومان. شنو هي الحاجه اللي لقيتي في الترون كومان؟ حاجه وحده لو برودوي دو دو نومبر كونسيكوتيف توجور ايغال دوكا. يعني فين ما تلقى ان عامل لي ان زائد واحد راه هذا العجب كيساوي دوكا افيك كا ابارتيان ان. ويمكن تلاحظها انطلاقا من الحساب ديالك يعني سهله 2 3 6 بير يعني اي جداء ديال عددين تابعين فالبرودوي ديالهم اوتوماتيكمون هيعطيك دوكا يعني زوجي. السلام عليك. دونك هذا راهو زوجي. بقى هذا واحد مسكين. دونك هذه الكتابه ديال اش لا فورم اللي خرجت لينا لا فورم ديال اش دوكا زائد واحد. دونك يمكن نقولوا ان داك النومبر امبير هو شنو قال لك؟ امبير. دونك فري ليس عليه. دونك ثلاثه قال لك سوا ان ابارتيان ان سي ان اي امبير فرض عليك الشرط قال لك ان امبير الوغ ان اوكاري طيب تكون امبير. من الملاحظه ديالك الا كان عندهم ميم باريتي فراك انت زوين ما تعذبش ما تقلقش. الا كان شي عدد زوجي رفعوا اي عدد راه بيبقى زوجي يعني ما ديبار نقشعها بانها فغي كيبقى فقط ديمونستراسيون. دونك شنو غنقول؟ سواء انا كاين في ان سي ان امبير الوغ غادي تكون عندي ان كتكتب على شكل دوكا بلس ان. دونك لا رفعتها او كاري تعطينا هذه دونتيتي ريماركابل سهله مهله ا او كاري 2 في ا بي او كاري العجب ساهل. دونك الى لاحظنا هنا كاين 4 وهنا كاين 4 نعملوا بواحد 2. دونك يبقى لنا هذا نسميو كابريم افيك كابريم كاين في ان افيك كابريم كاين في ان. اي هاد الكتابه تكتب على شكل دو كابريم زائد واحد وهاد دو كابريم زائد واحد كتعطيني الحق نقول بانها اي ان نومبر امبير. دونك لا بروبوزيسيون اللي عندي فري. السلام عليكم. دونك نمشي لابليكاسيون نيميرو 4. لابليكاسيون نيميرو 4 سهله مهله. دونك الا رديتي معايا البال بير امبير فوق من ديبار. علاش؟ حيت الا كان عدد فردي بغيت نرفعو اوسي 2 ويولي زوجي كي درت ليها ما يمكن. الا كان هو فردي رفعتيه او كاري بيبقى فردي باين من طياره. دونك هذا رفعتيه او كاري بيبقى فردي شاد الدرا هذا. الا كان زوجي نرفعو او كاري بيبقى زوجي يعني اي عدد زوجي رفعتيه اوسي 2 واش دابا تغير ليه الهيئه ديالو 2 اوسي 2 4 اوسي 2 16 يعني بيبقى زوجي حيت اصلا ديك اوسي 2 كتعني الضرب ديالهم كنقسمهم على جوج. دونك بمعنى ان هاد البروبوزيسيون من ديبار انا عرفتها بروبوزيسيون فوس كيبقى كيفاش انا نديمونطري عليها صافي. دونك نمشي نديمونطري عليها نكتب سواء ان ابارتيان في ريداكسيون ديالي نكتب سي ان ابارتيان ان ولا سي ان امبير اي بير على حسب شنو عطاني. دونك اللي كانت بير بتساوي 2 كا افيك كا كاين في ان راه ديما كنقول كا كاين في ان حيت نتوما تبقاو تسحبوا الزايد. دونك كا كاين في ان. دونك ان او كاري بتساوي 2 كا او كاري كتساوي 2 في 2 كا او كاري اللي هي 2 كا بريم. دونك الا كان عندنا 2 كا بريم فهذا كيعني بان البروبوزيسيون ديالها راه فاص حيت عطاتنا نومبر بير وهذا كيخالف داكشي اللي عطاني في البروبوزيسيون. دونك نمشيو لاخر بروبوزيسيون سميها تي ولا سميها اس سميها اي حاجه كبيره. دونك هنا سي ان ابارتيان ان دونك ان ديفيزيبل بار 5 او ديفيزيبل بار 4 او ديفيزيبل بار اي عدد. دونك انت الا كان شي عدد كينتمي لان واش بالضروره كيقبل القسم على 4. هذه راه الهادر يفهمها. اي عدد في مجموعه ان هذه يقبل القسم على 4 راه تسطي هذه 5 كتقبل القسم على 4 نو. دونك كيف انني نقول خذ واحد اكزومبل نقول لي اون 5 ابارتيان ان اي 5 ني با ديفيزيبل بار 4. دونك اش كيعني هذا الشيء؟ كيعني ان لا بروبوزيسيون اللي عندنا هي بروبوزيسيون
فورس، ونتمنى تكونوا فهمتوا.